لا. لا لا، تبان لي راها propre هنا تاع واش. لا راه نقية راني نشوف. هي propre. هاي الصفراء. ها. اه ما شاء الله، هيا حيا. تاع زعما نهار تاع الجمعة جينا حنا من دار عوايدنا نجيو بالجمعة. عادي، كاع les jours هادو. اه كيف كاع les jours؟ جمعة وحدها و الجمعة ما كانش، ولا الجمعة العاصمة وما كان والو، الجزائر وما كان والو. ما بالك. ما بالك عين صفراء. اي. هيا دروك اللي قلنا نشوف وين راهم. هيا روح اقطع، هيا اقطع، ولا خايف لا تضلل. والله كي غلبت شويه في السمش هذوك غادي تغيب السمش على بالك، بعد القيرها. على بالي واه. كي يقول لي، قلت لي داك الريحة هذيك البارده تاع قبيلات اللي فتنا في الاخر سموها. كوسوفو. كوسوفو يا محاينك. mais. والله تدخل لك في العظم، برد يدخل لك في العظم. اوه لا، راه propre الحية منا. الله يدومها ما شاء الله، ماذا بينا حنا. Ça fait plaisir. ايوي ça fait plaisir. سعدك انت تزوجتي. دروك نفطروا ولا نخمو وين نباتو؟ خلينا نشوفوا واه وين نقدر نبعث لك كبيرة، ما شحال لا هذه ولا الاخرى. سقسي تما، سقسي الحاج، سقسي عوايدها مصطفى دينا كيما ما يسقسي ما والو، يبغي غير يتمشى شوية زفت تاع سكتشو. سكتشو شو راه يقول له؟ يبغي يديبلاسي بالجمعة. لا انا ما بغيتش نديبلاسي بالجمعة، تعرف بلي الجمعة ما فيها والو. هو c'est le contraire، قال لك الجمعة كيف كيف، كي الجمعة كي jour semaine. مغني راك فاهم. كلشي مبلع c'est normal. قال له قنتي الله يرحمه ويوسع عليه، قال له نفضوني، قال له c'est normal ينفضوك bien sûr، قال لك ينفضوك، قال له فتشوني ونفضوني، قال له bien sûr ينفضوك. هذه هي تاع المغني. صاي تشكي راه جبد القصبة والميكرو، راه مع السيد يحكي في حياته. باش نقطعو باش نكاكو شوية خاطر شي نسالو هو على بالك. عندك لايك الطريق كبيرة عندك زرقاء واه ان شاء الله يحفظك. مشى كاين تما عند بلاكه هذه. ما كبيرة. مشى فيها ال centre-ville. Centre-ville. هذه صح. باردة عين الصفراء ولا لا باردة؟ واه خويا مصطفى قال لك الجمعة ولا les jours semaine كيف كيف. واه. مسكين تكساس. قال لك restaurant مبلعه. Restaurant. هيا مبلعه restaurant. واش ما restaurant ولا restaurant؟ Restaurant. Restaurant. رانا موافقين حنا، معليش رانا دايرين الريجيم. ها؟ دي حياتك وانت تاكل. قال حياتك انت تاكل. شقتك. شقتك غريب عايش في وطن الناس. ايوا مستشفى مفتش. هيا منا وندورو. هيا دوري. حياة طويلة منا مغني. غتبان حياة طويلة منا. روح نيشان تخرج في. هيا روح شوية ما خسرنا والو، جبدنا ديك كليمونتين نترشقو بها مع الطريق وصاي. واش بغيت ديرها؟ بيت الشباب. بيت الشباب الشيء جميل. بيت الشباب هذا كاين اخر. هذه شحال ما شفتهاش اللاضه. L'auberge. سقسي. وار. كاين حتى بيت الشباب محلول بالنهار تاع الجمعة. الجمعة. سقسي على l'auberge لكن بالك لاصق منه. شحال؟ لقيت واحد. Je pense pas que تلقى واحد هنا اليوم الجمعة، اليوم ما كان حتى واحد. الامان. مازال مسافة الامان. واه مازال راهم في la période تاع كورونا. السلام عليكم. السلام عليكم. Ça va, ouais. حكت واحنا دائما على العام هذا، على العام. على الان. تسقسيك بوبان هنا كاين. هذا هو. واه راه يتلف، صاير راه كبر، راه يتلف. واحد عليه راه مصيفطني قال لي واش هذا كما نحضروش خاص. خاصنا l'auberge. واش؟ ما خاصنا فيه. Complet. عندنا كيران، عندنا هاوي جاي كيران. صح، كاش كاع بلاصة وين يكون كامل وكاين ماذا بينا حنا دخلوا الدار. شحال اللي يخلصوا؟ حنا هنا 300 الواحد. 300 واللي عندها la carte. سكرت ال DJS ولا واش؟ واه. تخدم ال DJS، ترجع ال DJS. واه في العباس. تبارك DJS. رانا complet نعطي خويا اللي هو راسو يدبر عليك ديك حاجة. شنو؟ سفيان. قال هنا المدير. Complet تاع المغني دولة دوك يشوف لنا مع ال directeur هنا، il va voir avec le directeur. والله اعلم انا هذه المعلومة. Chanteur. قلت لكم c'est un grand chanteur. نعطيك les unités مغني، نعطيك les unités. قلت لكم ال chanteur باللي ما امنتونيش. هذه درابكي كبير. سفيان يقول لك صح الاشتراكات الشعبية. الو السلام عليكم سفيان، كيف خويا؟ Ça va لاباس؟ انا من بالعباس ومن الثقافة وجينا هنا والاخ خاصنا هنا وخاصنا هنا une chambre. غادي نشوف كي ندير انا معاه. واه لا بصح c'est officiel هذه تاوي تاني الميجو. صح. D'accord. الله ما عليك. راح يجينا غير يسدوا. مع.